بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم اخوان. مثل ما تلاحظون هاي شتلة المانجا، هاي مطعمة، هذا مكان التطعيم مالتها، التحام ممتاز، النمو مالتها جدا ممتاز، بس العيب مالتها الموجود حاليا هنا. شوفوا هذا هاي آفة تعتبر التواء. هاي شوف حتى بيها قزاز. هذا التواء الساق، هذه يعني تعتبر شتلة فاشلة، ما راح ننصح بزراعتها نهائيا. اي شجرة تجيك من اي مشتل تلقى بيها هذا الالتواء، يفضل يعني لو ترجعها او تقتلها، يعني ما تسوى ترجعها. هاي التواء طبعا يعني نقدر نقول شوف هسه هذا راح يصير بهذا هنا، كل المواد راح تتم في المكان وراح تتحجر في المرة، تتخشب هذا المكان، فهاي ما ننصح بزراعتها نهائيا. شوفوا ما شاء الله الساق مالته الاصل جدا ممتاز وقوي، بس هي هاي تصير مفروض هاي اصلا مستوردة من مصر وجدت بهالطريقة هاي. هاي لو مشتل يعني ممتاز يعني يرفضها، يعني ما يدزها للعراق او لاي دولة، ترفض مباشرة، هي ما تكلف، خصوصا في مصر الاسعار جدا مناسبة، مفروض يتلفوها. هاي سعرها 15,000 دينار اليوم وصلتني. تحياتي وسلام الجميع، مع السلامة.